السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير هانيين؟ هانيه الامور البنات، الدراري، خوتي، صحاباتي، كيف عاملين؟ كلكم مزيانين بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واموركم هانيه. سمحوا لي غبرت عليكم هاد الايامات، شي 5 ايام دابا باش غابره. المهم اختي ما مسالياش اختي، جري عليا نجري عليك، ما مسالياش. يلا اختي كنوجد راسي اختي باش نمشي نسافر، وداك الشيء علاش اختي ما مسالياش، ما كنساليش اصلا، الوقت ما كاينش اصلا. قبل كنت عيانه شويه، دابا اختي ما كنساليش. وما هذا كنتمنى مع خوتي وحبابي يبارطاجيو maximum ديال الفيديوهات ديالي وديروا لي like. انا كنتمنى من حبابي يتعاونوا معايا، هذا هو الطلب اللي عندي، باش انا يكون باش ملي كنشوفكم نتوما معاونين معايا وهذا كندير وندير الفيديوهات هذا. اي صافي ما كنشوف زعما معاونة وداكشي، صافي كنميك كنقول بلا ما. دابا والله الا ما كنتش غادي نلوح كاع انايا، قلت صافي حيد عليا فهمتي، قلت صافي ما كاينلاش. ماشي انا نقول صافي ندير واحد الوصفة ديال التقشير ديال الفم من هنايا نصايبها معاكم وصافي. كنتمنى منكم تعاونوني ب like و partage، ال maximum ديال ال partage. وانا الحلم ديالي نشوف 100 K ديال les abonnés عندي في القناه. اللي ما كلشي هجم يدير لي abonner في القناة ديالي، كلشي يهجم على القناة ديالي يدير لي abonner. تعاونوا مع اختكم، اقصى ما اللي بجهدكم ديروه معايا. صافي هادشي اللي طالبه منكم، ما تخلص ما والو، غدير like وتبارطاجي، واللي ما ابونيش عندي في القناة يدخل تابونا عندكم في القناه. المهم اختي انا غادي نجيب الوصفة باش نشاركها معاكم قدامكم قدام عينيكم بلا ما نطول عليكم. هاد الوصفة كتقشر هذا هنايا، اصلا مع المرض انا وهذا دار ليا هنايا هاد القشرة هذه كتحيد هاد الجلدة الميتة. المهم اختي انا غادي نجيب سميتو وانا معاكم. اختي الوصفة نص حامضه، نص حامضه. انا ما عرفتش واش كتبان لكم الاضاءة ولا لا، باش نشارك لكم. اختي الله يسهل عليا بشي ring light. اختي نص حامضه ها هي، غندير فيها اختي حتى راس معلقه صغيرة ديال القرفه، قرفه هنايا، اختي بالسنيده، السنيده هانتي. شتت هادشي كتشدو اختي وحكو غير بشوية حيت باش ما يتجرحش لكم هنا وهنايا. هانت كتشدو. شي 5 دقائق وانتوما تشوفوا زوين. ها روحوا. والله ساهله، وغير شوية لا تجرحوا هاد البلاصة. صافي اختي تغسلي. ها نتوما البنات، صراحة كيرد الفم. رطب، زوين زوين زوين. المهم عجبني زوين. شوفوا ها انتم اختي، شوفوا الخلفات اختي ديال الزيت ديال اللي صايب ديال الجلجان هذا. راه ها انا نوريكم باقا عندي. باقا كنستعملها. شوف شوف خمرت، ويلي بوعدي ويلي خمرت، حيت معمره القريعه عندي تما فوق ديك البلاصة ديال الماكياج اللي كندهن بها، كندهن به. البارح مشيت البارح للحمام. ها انت اختي شوفي شوفي الخلفة، شوف شوفي شوفي تبارك الله. شوف صراحة زوين، انا عجبني. ها وما بقيتش كاع كنصايب شعري. شوف شوف الخلفة، شوف شوف شوف، وما بقيتش كنصايب شعري انا. شوف شوف طلع عندي تبارك الله صراحة. ها وبقيت كنصايبو والو، بقيت كنصايبو غير هكا غير بداك الزيت اختي. ها انت مزينات وجربوا. شوف صبغت حجباني، اصلا راكم عارفين كنصبغ حجباني راسي في الدار. المهم اختي ما نطولش عليك، غادي نقول لك دابا. شوف البيجامه اختي كنفيق مقلوبة، ما نطولش عليك ونقول لك تهلاي في راسك. وكنتمنى كنتمنى كنتمنى كلشي يهجم على القناة ديالي. كنتمنى نشوف انا 100 K ديال les abonnés عندي في القناة هكا، هاجر ستار 100 K ديال les abonnés. وتعاونوا مع اختكم هاجر باش نقدر نبقى ندير. انا اليوتيوب ما كنستافد منه دابا والو، باش تعرفوا بان انا ما كنستافد منه والو. انايا كنحط لكم فيديوهات وصافي. المهم هذاك الشيء اللي كنعرف كنشاركو معكم وصافي. المهم خوتي like وبارطاجيو، فضلا ماشي امرا. اللي بغى واللي كيبغيني وكيبغي قناة هاجر ستار يدير like، يعني يدير like ويبارطاجي maximum ال partage. كنشكركم كاملين بزاف بزاف، كنحماق عليكم. وبغيت نشكر صحاب les likes، وبغيت نشكر صحاب التعاليق، كنقرا التعاليق كاملين. التعليق اللي ما يعجبنيش انا قلتها لكم في اي فيديو نقولها لكم، التعليق اللي ما كيعجبنيش كنسوبريمي وكندير block المولاه. ما تصدعوش راسكم، راه ما عندهم ما يزيد ليا ما ينقص ليا، فهمتي؟ اللي بغى يقول شي حاجة يقولها لراسو، ما يقولهاش ليا. بغى ينصح ينصح مخو، ما ينصحنيش انا. انا ما عند بنادم ما يصور مني. انا كندير اللي قالها لي راسي، اللي قالها لي المخ ديالي، طنطط مخ. انا ما تتصور حتى شي واحد بشر يموت انا من جهتي، فهمتي؟ سوق حتى شي واحد. انا هذاك ال commentaire اللي تكتب لي ما غيزيدني ما ينقصني. المهم ما نطولش في هذا الموضوع هذا بزاف، حيت كنهضر عليه كل ديما. المهم ما تصدعوش راسكم، بقاو تكتبوا. نقول لكم bye bye، السلام عليكم، تهلاو في راسكم، كنحماق عليكم، كنتسطى عليكم، bye.